السلام عليكم. معكم بشرى بالكامل تيم ليدر شي توبروار ماروك. اليوم جيت نهضر لكم على المزايا ديال شركة توبروار والمزايا بالخصوص ديال المنتجات ديالها. شنو هما المنتجات ديالها، ليش يصلحوا، كيفاش نخدموا بهم، والمهم والاساسي اللي عندي علاش جميع الاسر جا الوقت باش تنخرط في الشركه اللي محدها كاينه في المغرب، لانها داخله 6 سنين دابا باش دخلت المغرب. الحمد لله. الناس تعرفوا على لي برودوي ديالها، تيستاو لي برودوي سون ساتيسفي. دونك جا الوقت باش جميع الاسر المغربيه علاش لا خاصها تنخرط في الشركه المزايا اللي غادي نقدم لكم دابا. بالنسبه للانخراط كاين جوج انخراطات، جوج اشكال ديال الانخراطات. كاين الانخراط اللي كيتسجلوا الناس باش كيتقداو غير راسهم كومسا كيستافدوا من لي 20% ديال لي كونسيي ديريكتومون. كاين الانخراط الثاني هما اللي الناس كينخرطوا باش كيديروها اكتيفيتي، تيديروها مشروع خاص، اما دائم مشروع دائم تيخدموا عليها باش كيطلعوا لي زيشلون ديال كو سوا كونسيير مونيتور ولا مونيتريس ولا تيم ليدر اي بار لا سويت تيم ليدر ريجيونال بوركوا با. كاين ان انشينمون، كاين دي زيشيل ا ريسبكتي اللي بغا يديرها اكتيفيتي بيرمانونت، ولا عاوتاني اللي بغا يديرها اكتيفيتي بيريوديك حتى هو مرحبا به. يا اوكان سوسي، يا اوكن اوبليغاسيون كوم كوا نهار اللي كتدخل صافي راه كتبقى افي. سا ريست ان شوا بيرسونيل. اي ميم لي زوبجيكتيف حتى واحد ما كي امبوزي لكم لي زوبجيكتيف ا رياليزي، سا ريست ان شوا بيرسونيل. هادي سي اون بارونتيز. دونك بالنسبه لشركه توبروار اللي ما تعرفش الشركه، هي شركه متخصصه في الانتاج منتجات من البلاستيك، ولكن اش من بلاستيك من مصنوع من مواد خام، ماتيير بروميير، ماشي معاد تدويرها بحال اللي تلقاوها في السوق باثمنه ناقصه. دونك هنا كاين الفرق. كيف ما قلت لكم، مجموع المنتجات مصنوعه من ماده خام، من ماتيير بروميير خام. الخاصيه الثانيه مصنوعه كيف ما قلت لكم من ماده خام، والخاصيه الثانيه هو انها ما فيهاش مواد المسرطنه. دوكو واخا تديروا فيها الماكله سخونه، ولا واخا كديروا فيها ترونسبور ديال الماكله ديالكم ولا ديال وليداتكم ولا كاع لي مونبر دو لا فامي، هذيك الماكله ما تتفاعلش نهائيا مع البلاستيك. علاش؟ لان كيف ما قلت لكم مصنوعه من ماده خام. ثاني حاجه ما فيهاش المواد المسرطنه نهائيا اللي هما البيسفينول ا اي الفطالات. جميع المنتجات خالي من البيسفينول ا اي من الفطالات. لو ترويزيام افونتاج ديالهم سي كو وهذا اللي داخل حتى هو في لو كو ديال لا فالور ديال لارتيكل، سي كو الشركه عندها البرانسيب، كتمشي بواحد البرانسيب كاليتي ملي كتكون لاشين دو برودكسيون، ماشي ملي كدار لا ماتيير بروميير حتى كيخرج لو برودوي عاد تيشوفوا لا كاليتي دو برودوي. نو، لافونتاج اللي كاين في لا سوسيتي سي كو في لاشين دو برودكسيون شاك ايتاب كاين ان كونترول كاليتي، سي لي كونفورم على شرط كيكملوا لا برودكسيون ديال لو برودوي، ما كانش صافي تيحيدوا هذاك الارتيكل، خاصو يكون كونفورم على شرط دو ا ا زد. هذه غير اون بارونتيز. بالنسبه للناس غنرجع دائما على لو بري. الناس اللي تيرجعوا غير لا فالور ديال لارتيكل، هذه كنهضر عليها بزاف لان بزاف الناس كيمشيو غير لو بري. لا، لو بري سي جينيرالي، لا سي شير، لا هادي. ان كونساي بيرسونيل، اي بواطه ممكن كتبداو بأون سول بواط. باغ اكزومبل غنعطي ليكزومبل ديال هاد لا بواط انتيليجونس اللي هي خاصه بالخضره، الكونسيرفاسيون ديال لي فروي اي لي ليغوم في الثلاجه ديالكم. غتاخدوا اون سول بواط، تقدروا تاخدوا غير بواطه وحده، غديروا بها ان تيست وغادي تعرفوا شحال غادي تربحوا من وراء هاد البواطه مع الاستعمالات اليوميه. علاش؟ باش ملي كنقول شحال غادي تربحوا وعلى تزيد لامورتيسمون ديال لو بري ديال هاد لارتيكل بارابور لا دوري دو في ديالو. دون كيل سونس؟ دون لو سونس ديال غنديرو حنا تيست بور اون سيمين.
تلوحوا اون سيمين، شحال ديال الخضره تتفسد لكم وتتلوحوها او كور دو لا ميم سيمين. كو سوا بالنسبه للخضره ولا بالنسبه باردون لي زاليمون ديال البلاكار، التموين ديال البلاكار، شحال كتلوحوا في السيمانه وشحال تتلوحوا في الشهر. لان التموين من فوق كيبدا كيدود لكم ولا تيديروا بخيرشات صافي كتلوحوا هذاك واخا تكون لا بواط كامله راكم تتلوحوها. دونك في هاد لو سونس هاد لا رياكسيون اللي خاصها تكون عندي، شحال واخا هاد الثمن ديالها هذا جو دي نيمبورط كوا، هاد البواطه دايره 180 درهم داكور، شحال غادي نربح انا من هاد البواطه اي سور كومبيان دو ديلي جو في امورتير هاد لا بواط. Je vous garantis que vous allez l'amortir le premier mois. Vous amortissez le prix de la boîte. Ou une boîte qui restera toute la vie. هذه une parenthèse ديال بالنسبه للناس اللي تيقولوا بان الاثمنه غاليه. دونك توجور خاص يكون عندنا لو ريفلكس ديال شنو لو بلوس اللي غتزيدي او ليو باش نشوف غير الثمن، او كونترير غنقول شنو لو بلوس اللي غتعطيني هاد لا بواط ونشوفها علاش غاليه. Dans ce cas, au contraire, par rapport à ce que par semaine, au contraire, si je donne l'exemple des courgettes, quand elles font 3 jours maximum, ça fait des sphères. Alors, il y a quand les boîtes ventilées, les ventes smart, des boîtes ça peut dépasser la semaine. Il y a des légumes qui peuvent même un mois. لان كاينه اون تكنيك دو كونسيرفاسيون بوحديتها غندير لكم عليها فيديو بوحدها بوكو بلو ديتاي. الميزه الرابعه اللي كاينه في لا سوسيتي سي كو لا سبيسيفيسيتي دي شوز، سيتادير لا ماجوريتي متعودين بان بواطه كيديروها الفوق كيديروها لتحت كيديروها في البلاكار بو امبورط. تو بيروا ما عندهاش هاد القضيه، كاين لا سبيسيفيتي دي شوز، سيتادير بواط ديال الكونجيلاتور خاصه بالكونجيلاتور، بواطه ديال الخضره خاصه بالخضره، البواطه ديال الماكله طيبه خاصه بالماكله الطيبه، انسي دو سويت. هذا هو الميزه ولا اللي تيخلينا كنحافظوا على المشتريات ديالنا اللي تنشريوهم بالشهوه، سورتو تناخذوهم طريين تيبقاو لينا مده اطول وكنستافدوا منهم مده اطول. لان بحال باغ اكزومبل الخاصيه ديال الكونجيلاسيون، لي بواط دو كونجيلاسيون، لا كونجيلاسيون الي سوبل كيف ما تلاحظوا معايا سوبل. علاش عندها هاد الميزه؟ اي حاجه تندخلوها في الكونجيلاتور كتزاد لا فورم ديالها مع دوك لي كريستو دوم اللي كتجمد كتاخذ لا فورم، دوكو لاليمون اللي تديريه كياخذ لا فورم الجديده ديال الحاجه اللي درتوها فيها تتجمد. وملي اون فوا تتحيدوها صافي تترجع لا فورم ديالها نورمال. باغ كونطخ هادو ديال الثلاجه لتحت هادو تيزنطوا، وهذه اللي با سوبل اللي ريجيد. علاش؟ لان باش تخلي لكم الماكله طيبه مده اطول في الثلاجه. باغ اكزومبل الناس وهادشي كله تيشجع بان الناس اللي ما تيكونش عندهم الوقت باش يطيبوا يوميا في الدار يقدروا يطيبوا الماكله ديال يومين 3 ايام حتى 4 ايام، ولا ممكن كطيبوا الماكله ديال سيمانه اللي غادي تستهلكوه في الايام اللي متابعه كديروها غير لتحت، اللي زعما غتستهلكوه ا لون تيرم. ديك الساعه كديروه في لا بواط دو كونجيلاسيون وكتديروه في الكونجيلاتور. هكذا تتربحوا الوقت ديالكم ديال توت لا سيمين. parmi les articles كنقدروا نلقاو لي بوتاي دو اللي هما لي بيست سيلر اللي كيتمشاو بزاف كوم سا. كنشجعوا توت لا فامي تو لي مونبر دو لا فامي من الصغير حتى الكبير تعرفوا اكزاكتومون شحال شربوا ديال الماء في لا جورني. واصلا هاد لي بوتاي لافونتاج ديالهم سي كو اي سون ترانسلوسيد، ما تيدخلوش اشعه الشمس بعكس القراعي اللي تيتباعوا. عند شحال من واحد تيقول لك انا كناخذ ولادي غير القراعي الصغار وكنصيفطهم معاه تنتهنى. دون سو كا ما تتهناش، لان القرعه ديجا شبعها شمس ضاربه فيها الشمس، والماء اون فوا كيدخل ليه الاشعه ديال الشمس صافي راه ما بقاش صالح للاستهلاك. هذه الاولى. ثاني حاجه انت خديتي قرعه هو خدا قرعه انسي دو سويت، شحال من قرعه تلاحت في الزبل. دونك او نيفو انفيرونمون
المحافظة على البيئة، كنساهموا بهذه الطريقة في تلوية البيئة ديالنا. الوغ الا كل واحد عنده القرعة ديالو تيعمروها في الدار وتيديوها عامرة معاهم، تنعرف ولدي ولا بنتي اشنو تشرب، و او ميم طون تنحافظ على البيئة ديال المحيط ديالي اون جينيرال. دونك هادو الميزات ديال المنتجات ديال سوبروار. كيف ما قلت لكم عندنا ديال لا كونسيرفاسيون بلاكار ريفريجيراتور ولا الكونجيلاتور. كاينين دي زوستونسيل دو ترافاي لي ارغونوميك وتيصلحوا لي منين واللي صريين وبروفيسيونيل في الخدمه ديالهم. عندنا دي روبو باش نخدموا باش كيسهلوا علينا لي طاش اللي تنديرو يوميا. وعندنا حتى pour la conservation et aussi on a de l'inox et de cottage et de l'ultra pro. هاد لي 3 ارتيكل هادو باش هانتي خديتي الخضره طريه، هانتي قديتيها في لاكويزين ديالك، هانتي استفتيها في الريفريجيراتور ديالك اي تو، مي راه سي تو ان انشينمون. دونك خاصها من الاول تكون فريش، تجي تستف مزيان بطريقه مزيانه، وفي لاكويسون لانها هي ليتاب فينال حتى هي ضروري خاصها تكون بطريقه صحيه. يفو كوير سينمون. دون سو كا هادشي علاش كاين لينوكس ديال لا غام شيف سيريز de la marque 1810, c'est-à-dire 18 grammes et 10% nickel. Le reste, c'est du fer, c'est-à-dire 72% restante, c'est du fer. لأن تلقاو دي باتري على برا مكتوبة فيهم 1810 ولكن اش من 1810 ما معروفش. et le reste لي 72% الاخرين اللي باقيه مناش، ما عندنا حتى شي سيرتيفيكا ولا حتى شي جوستيف على لا كومبوزيسيون ديال هذيك لا باتري. باغ كونطخ لا غام شيف سيريز عارفين دو كوا il s'agit exactement. pareil pour les ultra pro اللي مصنوعين من لي بوليمير كريستو ليكيد اللي كيتحملوا درجه الحراره حتى 250 درجه، et en même temps كيتحملوا البروده حتى 25 دوغري موان 25 دوغري، كيدخلوا حتى لو كونجيلاتور ديريكتومون في لو فور. اي حاجه بغيتو طيبوها كطيبوها في لو فور، كتجي الماكله صحيه 100%. دونك هذا كان مقتطف من المزايا ديال الشركه والمزايا ديال المنتجات اللي كتقدم لنا الشركه. نيزيتي با ا بارطاجي او ماكسيموم لا فيديو، وكنتسنى لي كومونتير ديالكم سي فوز افي انكور دي كيسيون. اي واحد عنده مازال شي سؤال على المنتجات ولا اللي بغى يعرف شي حاجه مازال على المنتجات، ما عليكم غير تخليو ليا لي كيسيون ديالكم في لي كومونتير وغادي نجاوبكم ان شاء الله. مرحبا بكم.